السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، مرحبا بكم عندي اليوم في الفيديو ديال الغدا ديال العيد. ها نتوما خواتاتي، بعد ما فطرنا، حنا كملنا الفطور ديالنا. قلت علاش لا واحد الطبق زوين كتمتز به مدينة راجلي، هي الطنجية. غادي نصايبها لكم، ولاني دوماج ما غاديش نطيبها في داك القلوش، غنطيبها في الكوكوت، حيت مول الفرنات شي مول الحمام ما كاينش اليوم بطبيعه الحال، مشى يعيد مع وليداتو. المهم بحال كاين القلوش، غير هذيك القلوش راه كيكون تقليدي، الكوكوت راه تتكون طنجيه ديال الدار. المهم ها نتوما خواتاتي، عندنا هنايا اللحم، ها هو تبارك الله، المنوجه ديال الغلمي، ها هما تبارك الله، كالرجله اللورانيه ديال الخروف، هما اللي غادي ندير ان شاء الله. عندي كاس الزيت البلديه، عندي 2 معالق كبار ديال السمن الحر النيت، عندي 2 معالق هنايا ديال الكمون حبوب، عندي الدروس هنا ديال الثومه، ها هما ما محكوكين ما والو، عندي شويه ديال الخرقوم على حسب اللون، كاس الماء، والحامضه مصيره، هي من هذاك اللي شاهدتو معايا، ها هو تبارك الله ترقد، او على مزيناتو. المهم بقاو معنا ان شاء الله. ها حنا بسم الله على بركه الله كنلوحوا اللحيمات ديالنا ان شاء الله. مره اخرى نديرها لكم ان شاء الله هذاك القلوش ديال الفخار ملي يجي مول الحمام، حيت هو اللي خدام في الفرنات شي. بسم الله. غنزيدوا هاد الكاس ديال الزيت، ها حنا غنزيدوا واحد المعلقه ديال السمن تكون كبيره. ها نتوما غنزيد هاد الكمون حبوب، هو منقي راه ما طحنتوش. غنزيد هاد الضريسات ديال الثومه قد ما كانت كثيره قد ما مزيان. ها نتوما غندير معلقه صغيره ديال الخرقوم. ها نتوما غنزيد هاد الكويس ديال الماء، كيدار فيها الزعفران الحر، ولكني انا بغيت باش كل واحد يصايبها في الخوت، لا اللي في استطاعته يديروا، لا اللي ما في استطاعتوش. انا ما درتوش باش تعرفوا هادشي، راه كنبسطو، ما كندير شي حوايج اللي ما يقدش عليهم بنادم. المهم راه كدار ببيبي، بدوك المنوجات ديال بيبي، تدار بالدجاج، هذاك الشيء على استطاعه بنادم. هاد الطنجيه تدار حتى بالقرعين ديال الغلمي ولا البقري. المهم انا غنضيف عليهم هاد الحامضه مصيره، ها هي، راه ما كنديرش الملحه على وديت حيت الحامض كافي. المهم حنا غادي نحركوا الكوكوط ديالنا ونديرها فوق البوطه. ها نتوما حنا درنا الكوكوط ديالنا تتقلى. المهم هاد الكاس وكتنقسي عليها الاخت ديالي الكوكوط، تزيدي عليها لا الماء حتى حاجه، نقصي عليها الكوكوط وكتبقى طيب، وتسدي عليها تطيب حتى كتبداي تشمي ريحتها. راه ملي كيطيب اللحم وهادشي ديال المكونات ديالو، راه تبارك الله راه كتعطيه الريحه. ها حنا غتقلى الكوكوط ديالنا وغادي نشدو عليها، ايوا ان شاء الله تنتلاقاو ملي طيب. ها نتوما خواتاتي، هي الكوكوط ديالنا تقلات، انا غنسد عليها دابا وغادي نقص البوطه كيف قلت لكم، حتى ان شاء الله نتلاقاو في الشكل النهائي ديال الطنجيه ديالنا. هانتوما خواتاتي، هي الطنجيه ديالنا راه طابت، احنا غادي نحطوها ان شاء الله في هذا الطاجين. وعلى بسم الله على بركه الله. ها هي غادي نخويوها بسم الله. ها هي الطنجيه ديالنا خواتاتي، راه الطنجيه هي اللي تفك اللحم من العظام. ها هو انا غادي نزوقها بهذا البيض بسم الله. هذا هو الشكل النهائي ديال الطنجيه ديالنا. انا فينيتها بالبيض، كل واحد باش كيفينها، تقدري ما ديري فيها والو. ايوا مهم ان شاء الله نتمنى هاد الطنجيه تعجبكم. المره الجايه نطيبوها في داك القلوش ديال الفخار. وهذا راه الحامض تا هو المصير، هو خليته الطريفات، ها هو غادي نزوقها به. ها هو الحامض ديال النيت اللي طيبت راه بقى صاين. ايوا ان شاء الله نتمنى يعجبكم هذا الطبق ديال النهار العيد
الغدا ديالي مع وليداتي نهار العيد. جربوها في ديوركم راه غتعجبكم. تهلاو فيا بلي اللايكات ديالكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.